مساء الخير. وين كنت؟ رحت على عزاها ما هيك؟ أنا عزيت من الباب للباب وما دخلت. هيك عم تحكيها هيك عادي بهالبساطة؟ وليش دخلك ما دخلت؟ خفت انهم يقلعوك من نص العزا؟ ولا خفت انك تضعف وتنهار قدامهم؟ ولا شو؟ بس بدي افهم ليش رحت على عزا جويرية؟ رحت لحتى توقف هالاطلال؟ لحتى تسترجع ذكريات الحب والغرام معها؟ لك ليش لحتى تروح؟ ولا شو بدك تثبت؟ رحت لحتى تثبت للعالم انك لسه بتحبها؟ لك نسيت شو عملت فيك؟ نسيت شو عملت فيك بنفس اليوم يلي ماتت فيه؟ شو؟ ولا فورا قلبك حن وسامحها على كل شي عملته فيك؟ ما شاء الله على قلبك الطيب والحنون، ما عرفتك والله.